أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع
يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر يا متكبر يا متكبر يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر يا متكبر يا متكبر يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر يا متكبر يا متكبر يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر يا متكبر يا متكبر يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا
متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر يا متكبر يا متكبر يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق يا متكبر جل جلاله صل وسلم على النبي السابق